السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتمنى ان هذا الفيديو تلقاكم بالف خير اخوان واخوات، و bien sûr اللي مر على هاد la vidéo المتواضعه. sincèrement نضت الصباح، كان عندي شي شغل من نقضي، نضت بكري وانا نقول لي مالا نخرج نبدل شوية الاجواء، ومشيت فطرت. وانا جالسة كنفطر وكنتامل وكنخمم sincèrement هاد القضية اللي هاد الاعتداء اللي وقع لهاد البنت يسرى. دابا بعيدا نبقاو في اليوتيوب، d'accord، على هادشي اللي كنشوفو bien sûr حاجة مؤلمة ومؤلمة جدا. ما فهمتش انايا. دابا انا بغيت نقول لكم عندي بعض الاسئلة كنتمنى ان الناس تم المعنية بالامر، الناس اللي كيتكلموا هذا الموضوع، لما لا الا شافوا هذا الفيديو. السؤال دابا بغيت نعرف واش اي ام تخاصم مع راجلها وتبغي تنتقم منه تخرج وترمي اتهامات على الاب؟ ثانيا كنشوف هاد البنت اللي تعرضت لكاع التنمر من المراهقة ديالها حتى دارت دابا 19 وهي كتاكل في العصا بلا شفقة ولا رحمه من الام ديالها والقنوات اللي كيدعموا الام، من عند المتتبعين اللي تابعين الام، والضرب في الاعراض ديالها، قطعوها، عراوها au vrai sens du mot، عراوها complètement على هاد المواقع، d'accord. واش دابا هذا هو الحل؟ واش اي بنت قاصرة ولا بنت وقع ليها نفس المشكل ولا شي مشكل نوضوا ونتحدوا عليها ونسبوها وندخلوا لها في اعراضها ونبهدلوها بحال هكا، ولا نوقفوا في جانبها ونشوفوا شنو اللي يمكن لينا نعملو، شنو هو المشكل بالسترة وبالنصائح، ونحاولوا اننا نعاونوها، نساعدوها وانها تلملم الجراح ديالها؟ كنهضر على اي بنت. هذا المشكل اللي كنشوفو دابا ديال الاسرة انا كنهضر على كاع البنات، d'accord. نحميوها ولا نديروا لها بحال هادشي اللي شفنا؟ اذا غادي يبداو البنات، اي بنت وقع لها شي مشكل ما غاديش تبقى تقدر تخرج تتكلم عليه، ما كنهضرش على مواقع، تمشي تشكي. مادام شافوا اكيد بزاف ديال المراهقات، بزاف ديال les jeunes filles، راكم عارفين الناس كلشي كيتفرج في المواقع التواصل، غيشوفوا هادشي اللي وقع لهاد البنت غيخافوا يتكلموا. ومنين غيخافوا يتكلموا ما غيتكلموا لا مع الام لا مع اي حد. يمكن ليهم كاع يهربوا من المنزل، يمكن واللي هرب من المنزل راكم عارفين البنت الا هربت من المنزل اشنو غيوقع لها في الزنقه، d'accord. اذا انا ما فهمتش هذا الموضوع وهاد الناس وهاد المداخلات وهاد الناس اللي كيخرجوا يشجعوا الام والصديقات ديال الام بان يضربوا في هاد البنت قاصره. هاد البنت واش ما كاينش اللي يدافع عليها؟ حنا كنعرفوا ان القاصرات bien sûr عندهم القاضي هو اللي بحال كيتبناهم، d'accord، هو اللي كيدافع عليهم وكيكون الحماية ديالهم. هاد البنت خرجت من المراهقه، دابا عندها 19، كتبقى انسانه، كتبقى انا pour moi c'est encore une jeune fille، elle est jeune malgré كتشوفوها تخرج تضحك تبين بان ان tout va bien، لانها كتخدم على قناتها، لان خصها تعيش. هادشي اللي علموها، علموها الحنة وعلموها القناه. والديها، الغلط ديال والديها، ضحية والديها والتربية ديالهم، d'accord، وضحية القنوات من بعد وديال الام ديالها، باش نكونوا واضحين. اذا هاد البنت فينكم الجمعيات؟ فينكم؟ علاش ما تدخلتوش في هذا الامر؟ لان باش نعطيو العبرة للفتيات كاملين، قاصرات ولا des jeunes filles ولا، باش ان كاين اللي يحميهم. كنعرفوا ان كاين في العالم كاين بعض البنات اللي كيقهروهم الوالدين ديالهم، surtout الامهات، باش نكونوا واضحين. و bien sûr كما كنعرفوا حنا في التربية ديالنا كنتعلموا الاحترام ديال الوالدين، لكن ماشي كاع الوالدين كيتشابهوا، فيهم des malades comme on voit des malades. وكنشوفوا هاد الافكار اللي مازال ما بغاتش تبدل. الناس ارتقوا في افكاركم، بركة ما تخرجوا وتبقاو تدخلوا في مداخلات وانا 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 وانا، كلكم زعما كلكم ربيتوا ولادكم وكلكم كتعطيو الاراء، حيت ماشي ولادكم. تصوروا ان بنتكم، هادوك المتدخلات اللي كيعمروا الام، تصوروا ان تكون بنتكم ولا اختكم اللي في هذا الموضع، d'accord؟ وديك الام اللي دائما كنقولوا الله يهديها الله يهديها الله، الام تعمات مش حال هادي، وداك الحقد وديك الغيرة من الصغر ديالها، parce que هاد البنت كنت، هاد السيدة كنت قلت لكم مريضه نفسيا، ماشي مسطيه، لا، انسانه كبرت renfermée، خدمت، كبرت بحال تقول مع الناس ولكن بوحدها، وكانت peut-être كانوا كيفضلوا عليها الاخت ديالها، ومع الكبر بقات كتجمع داكشي، ومع داك الكبر انفجرت. دابا انفجرت على شنو؟ انفجرت على الكبده ديالها، على بنتها، على راجلها، على عماها. الانتقام عماها، ما بقاش كيخليها كتفكر. كاينين الناس اللي كيوصلوا لهاد الدرجه، باش نكونوا واضحين. اذا واش هاد السيدة غنخليوها مازال كتشوه بالام اللي كنقولوا دائما الام ثم الام ثم الام؟ البنت دارت اخطاء، حنا ماشي كنقولوا لا ما دارتش اخطاء، ولكن كنغفروا ليها انذاك، لان بالامس القريب كانت مراهقه. هاد الدراري اللي كيخرجوا للطريق، هاد الدراري اللي كيهربوا من ديورهم، هاد الدراري اللي كيتشردوا، هاد الدراري شنو اللي كنقولوا بين التربيه، بين راه la base، les racines ديالهم اللي هما الوالدين. اما اهمال، اما ما كاينش المناقشه، ما كيجلسوش يهضروا، ما كيحاولوش يفهموا ولادهم، ولا كيكونوا trop sévères، ولا بزاف ديال المشاكل كيخلقوا لينا ce genre de problème. كما كبرت بهذاك الحقد ديالها، d'accord؟ منين شافت هي اللي طلقت، ما غنبقاوش نعاودوا la même scène، هذا السيناريو نطلع لي في راسي ولا يهمني. انا في هادشي كلشي اللي كنسمع على مواقع التواصل، اللي كنشوف la cruauté des gens، هاد الناس اللي ما عارفينش ديك البنت واللي ما عارفينش حتى حاجه، كيوريونا شي حوايج وكيحكموا. هادشي اللي كنشوفو ابدا لن يمكن لينا نكونوا مع الام. هنا كتبان الام ظالمه، ظالمه لان ما سترتش بنتها، هذه الاولى. ظالمه لانها عطات للناس الحق من ان يتكرفسوا ليها. تكرفسوا راه شي حاجة سهله، راه اكثر من تكرفسوا، تعداو ليها، يعريو ليها بنتها. وراه حنا شفنا وكل شيء باين. هذيك اللي خرجت كتقول سكتوا سكتوا، اللي كيحسب لها ما عرف شكون هي على هاد المواقع التواصل، وكتبقى انسانه بحال الناس اللي كتقول ان كتعالج مواضيع. واش هذاك هو العلاج؟ واش هذاك هو الانتقاد؟ واش هذيك هي المناقشه؟ لا انت لا ديك مولات الماسك، ما كنهضرش على ديك اللي ظريفه، ديك الاخرى، ديك اللي كتبدا سميتها بالشين. اش داك الاسلوب باش كتكلموا؟ انا ما نقدرش نتكلم على la souffrance des gens وانا كنتلدد وانا كنضحك وانا كن نهدد. راه حنا كنشوفوا داك la manière باش كيخرجوا. هادو لا يمثلون المؤثرات ولا المؤثرين حتى صفه. فين الاسلوب؟ فين اش هذاك الحقد؟ ما عرفتش انا. دوك السيدات كيقولوا امهات، انا ما فهمتش كيفاش يكونوا امهات. يتكلموا، عندهم الحق يعطيو الراي ديالهم، ولكن ماشي بديك l'animosité، بداك الحقد، ديك الكراهيه. راه ماشي، ما فهمتش انا هاد البنت اش دارت ليكم. وهادشي كلشي اللي جا المشاهده، وتخرجوا تقولوا الاخرين دايرين هادشي على الادسنس. نتوما لاش؟ نتوما راه دخلتوا اموال. كاين اللي كبر قناته ولكن ماشي المستوى اللي وماشي بديك الطريقة اللي نتوما كبرتوا بها القنوات ديالكم. حنا كنفجروا، حنا نتوما اش؟ هاد جوج وزيد عليهم واحدة اخرى اللي كانت مشات للحج. انا ما فهمتش هاد الناس. انا ما كنسبهم ما كنعيرهم، حيت ماشي من اسلوبي ماشي من تربيتي، لكن فين غادي؟ ودوك المتتبعات ودوك اللي كيطلعوا عند ديك الام. ومع الاسف، وتحياتي للاخوان والاخوات ديالنا خارج الوطن داخل الوطن، شنو زعما ناس اللي خارج الوطن بديك الشكل كتكلموا؟ زعما ما فهمتش. نجيو نطلعوا عليكم، راكم مخلين بناتكم عايشين بخير على خير، ما تقولوش ليا وانتم جالسين تضربوا في واحد البنت. كنقول في الامس القريب كانت مراهقه، كانت بنت عندها 13، 14، 15 وهي كتاكل العصا. وشكون اللي كيعطي l'autorisation لهاد الناس وكي partager هم عنده؟ الام. وتجيو تقولوا لي الام المثاليه؟ كتضحكوا على من؟ على من؟ انا الله يعاونهم كاملين. انا اللي بقى فيا الحال هي هذيك البنت وهاد الدق وعزيتو فيها حتى الفرحة ديالها. خارجين ومازال كتكلموا و دوري في القنوات. انا ما كنحسبش راسي من دوك القنوات لانني قناة صغيره، OK، باش نكونوا واضحين. ولكن حبسوا. شكون انت باش تعطي l'autorisation؟ صافي جمعتي وطويتي، parce que القضاء المغربي النزيه اعطى الكلمة الاخيره، ومازال كتشوشروا على الموضوع. وصافي حبسوا ولا غنشرك. اش غادي تزيدي تنشروا اكثر من داك الشيء اللي نشرتو على البنت اللي دابا كتعطيو les détails، des détails؟ ما نقدرش نتكلم بداك المستوى، بدوك الكلمات اللي كتستعملوا. entre parenthèses غنقول على les pneus، حيت ما نقدرش نقول حوايج اخرين. كيفاش vous avez détaillé هذاك la fille sur le plan، راكم فاهمين بلا ما نتكلم، حيت حشمت نتكلم بهذه الطريقه. والبنت نهار بغات تجمع راسها، ماشي شي بنت اللي خارجه اللي بغات تبقى غادية ولا طارقه شعوراتها، بغات تتزوج، لانكم حلفتوا ان نتوما والام عمرها ما طفرها. هكا كتنصحوا هاد البنات اللي peut-être ضحك عليهم شي واحد، اللي peut-être تا وقع عليهم شي مشكل، الله اعلم، d'accord؟ كيوقعوا المشاكل. الله يستر لكم وليداتكم ويستر الجميع. ما نبغيو هاد الشيء حتى بنيته، d'accord؟ داكشي علاش كنخرجوا كنبداو ننصحوا البنات. ولكن راه الامور كتوقع، y a des malades partout، كاينين اصحاب ولا صحابات السوء، كاين وكاين، كاين المشاكل اللي كيكونوا au centre de la famille، au sein de la famille، d'accord؟ اذا واش هكا غديروا لهم؟ ها هكا هاد صافي vous les condamnez. لاش كتلصقوا لهم واحد l'étiquette ديال الفاسدات، ديال بزاف د الحوايج؟ علاش هاد البنات ما عندهمش الحق ان يبنيو مستقبل؟ ها ما عندهمش الحق ان تا هما تكون عندهم اسره؟ ما عندهمش الحق ان، كنهضر على جميع البنات dans les conditions، ان نساعدوهم واخا psychologiquement؟ حيت normalement des enfants comme ça خصهم une assistance psychologique، d'accord؟ المعالجات داك الالام اللي عندهم، هذاك الشيء اللي وصلوا ليه. هاد البنت راه باز اللي باقا واقفة ومسكينه، حيت قلتوا ليها ما عمرك غتزوجي، ها هي غتزوج وهي يلا خرجت 19 ans. العلم الله، الله يسعدها. حنا كنتمناو ان هاد الزواج يصدق ليها. وخرجتوا كتكلموا، ما عرفت، هاد الصباح سمعت عطاتو ما عطاتو، شراتو داكشي. وانتم مالكم؟ اش دخلكم؟ خليوها تجرب. ما غاديش حنا هذاك الشيء كيبقى personnel، c'est sa décision. ما عندناش الحق نخرجوا نعطيوها حنا نقولوا لا ديري ولا ما ديريش. ما عندناش الحق، c'est sa vie à elle، d'accord؟ اذا باي حق؟ اش هاد الحق؟ شكون عطاكم الحق باش تخرجوا وتبقاو تضربوا في هاد البنت وتبقاو لا وتضربوا في الزوج ديالها والام باغيه؟ حيت كانوا قالوا عمرك ما تزوجي، ودابا منين نسمعوها غتزوج، كاين اللي خرج كيقول لك دايرة هاد العرسه pour le buzz. je m'en fous، ولكن كنشوف هاد الشر اللي في بعض الناس. اش دارت لكم هاد البنت ولا دير لكم بزاف؟ حنا كنهضروا au nom de toutes les jeunes filles، حيت هاد الشيء خصو يكون عبره والعالم كيتفرج. واش هكا غادي نعاملوا شي اي بنت وقع لها شي مشكل؟ لا طبعا لا، طبعا لا، لان غادي تخرجوا عليهم directement، تصيفطوهم directement للزنقه باش نكونوا واضحين، ولا يديروا في راسهم شي حاجه. هادشي راه لا يعقل. هادشي كنتمنى ك citoyenne marocaine ان المسؤولين يدخلوا على هذه القضية ويحبسوكم حدكم تما. كنهضر انا على اليوتيوب باش ما يتاثرش على الناس اللي في الواقع، حيت الناس كيتفرجوا، وباش الناس ما ياخذوش نظره خايبة علينا، لانكم كتعطيو واحد الصورة علينا راه اللي ماشي هي طبق الاصل. حنا ماشي هكا شرانيين بحالكم، حنا ما كنمشيوش نفضحوا الناس، حنا ماشي كنمشيو نفضحوا الاعراض ديال الناس ونضربوا في اعراضهم. لا، نتوما كديروها parce que كتدخلوا فلوس، كتاجروا في ملفات كما كتقولوا، كتاجروا، كتفجروا. اش كتفجروا؟ قنبلة من هنا، الخابيه من هنا، شحال من خابيه وشحال من رمانه تفرشخت وشحال وشحال. اش هاد الكذوب وفين غاديين بهاد الشيء؟ كنتمنى كما القانون، ودائما كنقولها، ثقتي كبيرة في القانون المغربي النزيه، ان المسؤولين، ان جمعيات يدخلوا على خط هادشي، parce que ça devient insupportable ce qu'on voit et ce qu'on entend. وبواحد الاسلوب واحد، باي حق؟ باي حق؟ انا ما غنطولش بزاف parce que sincèrement كنت جالسه. شوفوا دابا انا normalement كندير la séparation، راكم كتشوفوا ما كنخرجش toutes les minutes ولا toutes les heures ولا هذا. كنمشي حياتي هي الاولى عاد وكندخل هاد المواقع. لكن منين شفت، عرفتي، داك كمية الشر، نقول لكم انا شحال من مرة كنقول rien ne m'étonne، parce que خلي عليك، كنعرفوا ان في الحياة كاين المجامله، كاين الكذوب، كاين اصحاب المصالح، كاين هادشي كاين partout، d'accord. ولكن باش توصل بكم الوقاحه، باش توصلوا باش تديطايو هاد البنت، باش تعريوها بهاد الصفه، انا ما فهمتش. هادشي خصو يتوضع ليه حل. هادشي اللي عندي ما نقول، وكنتمنى المسؤولين يدخلوا على الخط. هادشي راه كيوسخوا الصورة ديال الاسرة المغربيه، التربية ديال المغاربة لوليداتهم، d'accord، بهاد الشيء اللي كيوريونا، بهاد المواضيع المقززه. وهاد خرج من جنابك، والناس خدامه على راسها، خدامين. اش من خدمة هادي؟ نوضوا عريو على كتافكم وخدموا في الواقع، خدموا في الواقع وبركة ما تخرجوا لينا بهاد، كنهضر على هاد les personnes، تخرجوا لينا بهاد الوساخه وبهاد. راه القيم ديالنا والتربية ديال المغاربة الاحرار والاباء والامهات الاحرار والبنيتات وداكشي. Et comme tous les pays du monde، كاين le bon et كاين le mauvais. Les gens font des erreurs, l'erreur est humaine, d'accord. Mais vous n'avez pas le droit d'attaquer les jeunes filles de cette manière. Hein? Vous les avez زعما vraiment déshabillées au vrai sens du mot. عريتوهم، عريتو هاد البنت. وهكا واش هكا غادي نديروا مع جميع البنات اللي حنا كنقولوا واللي كاين جمعيات كيصاروا على انقاذ هاد البنات؟ شاد التناقض ولينا نشوفوا. واش الناس كتبني وتعلي وانتم كتهدموا؟ غادي نحبس لانني عامرة بزاف وما بغيتش نزيد مازال. peut-être من بعد نتكلموا في شي live détaillé على هذا الشيء، واسمحوا لي والى اللقاء.